السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا بحضراتكم في قناتكم مع الدكتور. اللهم صل وسلم وبارك على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. إذا كانت دي أول مرة تشوف القناة يا ريت تبقى ضيف عندنا، ويا ريت تبقى معانا دايما، تعمل لايك للفيديو ده عشان يوصل لأكبر عدد من الناس. هنتكلم النهارده في موضوع مهم جدا، موضوع الزكام. كلنا في فترة الشتاء وناس كتيرة بتعاني من موضوع الزكام، غير إن موضوع الزكام زي ما أنتم عارفين منتشر طول السنة وبيبقى فيه انسداد للأنف ومشاكل كتير، وفي ناس دايما بتخلط ما بين موضوع الزكام وموضوع الأنفلونزا. الأنفلونزا قصة كبيرة جدا محتاجة ان احنا نشرح فيها، لأن الأنفلونزا بتبقى فيها ألم شديد وتعب شديد جدا ما بيقدرش الواحد يقوم فيها. طالما بتقوم وبتتحرك ده اسمه زكام أو اسمه كومن كولد أو البرد. طيب ايه هي الأسباب اللي بتسبب الزكام؟ وهو طبعا ايه هو الزكام؟ الزكام الكومن كورد ده التهاب فيروسي بالانف التهاب فيروسي بالانف والحلق، وده مش مضر قوي زي الالتهابات بتاعه الانفلونزا، وده بيصيب الشخص من 3 ل 4 مرات في السنه. لكن ايه هي اسبابه؟ في اسباب كتيره جدا للزكام لازم كلنا نعرفها ونتعامل معاها ونبقى عارفين احنا بنتعامل مع ايه. اول حاجه الهواء غير النظيف. الهواء اللي مش نظيف ده بيسبب زكام، واحنا موجود عندنا في مصر نسبة تلوث كبيرة جدا. ممكن الفيروسات بتخش الجسم من خلال الفم او العين او الانف كمان، والفيروسات بتنتشر في فترة قصيرة جدا لما الشخص يسعل. يعني لما يكون عندك جنبيك حد بيعطس او بيسعل او بيتكلم، الفيروس بينتقل بسهولة. العدوى من خلال تلمس الأيدي. من أهم أسباب الزكام المتكرر هو لمس يد أشخاص، إنك أنت تلمس إيد حد في وقت من التاني، وده بيتم نقل الفيروس بسرعة المسبب للزكام وبتشارك المصابين الأجسام النقلة للفيروسات كأدوات الأكل ودورة المياه والألعاب والهواتف وغيرها، ولمس الأنف والفم والعين. ده كله بيؤدي إلى ده بيؤدي إن الفيروسات تنتقل بطريقة غريبة جدا. عندنا حكاية تخصني بصراحة، وهي حكاية ممكن تبقى تضايق ناس منكم، بس دي كانت الحقيقة. ان انا زمان كان عندي خوف ان انا يعني اتعامل مع الناس وبخاف منه. بعد كده تحول، يعني الناس كانت بتضايق مني، انت ازاي مش عايز يعني لما بسلم على حد اخش اغسل ايدي. كان عندي حاجات كده انا كنت متعلمها بطريقتي. الايام اثبتت ان الكلام اللي انا كنت بعمله ده هو الكلام الصح دلوقتي. يعني كله بقى فيه خوف وبيستعمل كحول وبيبعد عن الناس والكلام ده انا كنت بقوله زمان، لان كان في انتشار زمان لفيروسات كتيره زي فيروس سي وحاجات كتيره، وكنت دايما اخد انا يعني معلش يعني حذري شويه من الناس. فبقول ان الناس برضو يبقى فيه ما فيش تلاصق كتير، ما فيش البوس، ما فيش الاحضان، ما فيش السلام على الناس. طيب اهم اسباب الزكام برضو ضعف جهاز المناعه. طب جهاز المناعه بيقل ليه؟ من كترة الامراض وان الواحد ما يبقاش واخد الحاجات المقويات للمناعه بتاعته طبعا، او ان في امراض زي مزمنه زي السكر واضغط والضغط وادويه القلب. كل الحاجات دي بتقلل المناعه. مفيش راحة لوقت كافي يوميا. أنا اتكلمت كتير عن الراحة، إن الواحد لازم ياخد قسط كافي من الراحة علشان يقدر يتصرف ويبقى ياخد عدد الساعات النوم بتاعته. وإحنا عارفين عدد ساعات النوم عندنا بتبدأ من أقل حاجة 6 ساعات ل8 ساعات ول9 ساعات ممكن لازم الواحد ياخدهم علشان خاطر. يعني لما تتخيل انك انت عدد ساعات نومك لو بقت 7 ساعات بدل 8 ساعات، ممكن تعرضك انك انت تصاب 3 مرات اكتر من اللي بينام 8 ساعات. هنتكلم يعني تخيل النوم مهم ازاي. طيب نيجي نتكلم عن التوتر وعوامل النفسية. التوتر المستمر بيؤدي الى تثبيط الجهاز المناعي، بالاضافة ان التوتر بيدخل الجسم وبيخليه أقل قدرة على الاستجابة للكورتيزول
وهو هرمون بيسيطر على استجابة الجسم للتهديدات كالفيروسات اللي بتسبب الألم. يعني الجسم لما يبقى فيه توتر ما بيخليش مستجيب للكورتيزول المهم جدا عشان خاطر السيطرة على الفيروسات. طيب انك ما بتاخدش العلاج المناسب، والعلاج المناسب على فكره هو تبع حاجه اسمها OTC. OTC ده ممكن الصيدليه تديلك عادي، بس تكون واثق تمام، بس بتكون واثق تماما ان اللي بيديك العلاج صيدلي هو المسؤول، وبيديك العلاج وعارف انت بتاخد علاجات ايه، وبيديك العلاجات المناسبه للموضوع. نيجي بقى عوامل كتيرة بتخلي في إصابات في الزكام. أول حاجة طبعا الأطفال في أوقات معينة في السنة، والأطفال بالذات والبالغين بيبقوا معرضين ليها في فصل الشتاء والخريف ومن كل سنة. التدخين طبعا، التدخين أنا بنتكلم عن التدخين كتير يا جماعة، وعايزين مع بعض كده نفكر مع بعض إزاي نوقف التدخين. وصغر السن، الأطفال كله ما يبقوا أصغر بيبقوا عرضة لالتقاط الأمراض، وبالتالي ليهم فرصة إنهم يجي عندهم الزكام. التعرض بقى لمناطق الازدحام، إنك تبقى في زحمة شديدة وفي مناطق فيها مصابين، أو بتحتك مع ناس وبتشم البلغم وبتشم ريحة نفسهم، كل ده بيسبب إن في فيروسات دايما. في بنقسمه إلى قسمين، قسم دوائي وقسم غير دوائي. الطبيب هو اللي بيصرف الدواء وبيدي بقى مضادات احتقان ومضاد للحساسية وحاجة للأنف عشان خاطر لو في انسداد، زي في نقط الأتروفين. وفي الأتروفين صلاين ديت أنا بنصح بيها رغم إن هي للأطفال، بس دي بتنظف المناخير. وفي علاج غير دوائي، إنك تستعمل العسل وبتستعمل الإكنشيا دي مهمة جدا يا جماعة، لأنها بتزود المناعة. وبتستعمل الجينسنج ده مقوي، والزنجبيل وفيتامين سي اللي بيقوي المناعة، والثوم. كل الحاجات ديت علاجات، سواء علاجات دوائية أو علاجات غير دوائية، احنا بنستعملها مقاومة الانفلونزا. أنا بنصح طبعا في الشتاء ديت استعمال السوائل الكتير جدا، مهم جدا عشان خاطر يبقى في دايما سيولة في الجسم، ودايما عندك القدرة وجهاز المناعة بتاعك قادر على انه يقاوم اي مرض. ده الحاجات المهمة اللي انا بقولها لكم علشان خاطر مقاومة الزكام اللي موجود، اللي احيانا بيتطور لامراض اكتر من كده. مقاومة الزكام مهمة جدا في فترة الشتاء والخريف، علشان خاطر الواحد يبقى اقوى واحسن، وكده نقدر نقاوم الزكام ونقاوم انسداد الانف. ودايما نقط الانتروفين دي تبقى عندك، لانها بتفتح الانف وبتخليك تتكلم كويس وتاخد نفسك كويس. الثوم من الحاجات المهمة جدا، الثوم والبصل من الحاجات اللي بتقوي المناعة وبتقاوم كل الأمراض. أتمنى أنكم تتابعونا عشان تشوفوا كل جديد. شكرا لكم، وأتمنى دايما أنكم يا ريت تبقى في أسئلة عندي أجاوبكم عليها إن شاء الله. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.